طبعا دائما الا في شي طير طيرين من كتر ما يحمم حاله ما يقدر يطير. تفضل. هذا الطير عيفه بالارض، لا تعلي الطير وتطيره او تعليه تحطه في محل عالي، لانه اذا سقط راح يوجع حاله. فاتركه بالارض لحاله، نشف حاله بحاله، هو ينشف بعدين يطير لحاله. لانه اذا سقط من فوق احتمال يموت او يوجع صدره، يجي ضرب على صدره، الضربة بتجي على صدره بتوجعه. فاترك الطير بالارض هو لحاله بينشف حاله، بعدين بتزبط اموره وبيطير. يسعد لي مساكم، صباحكم وغوالي.